السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو ال. غادي نكملوا على الموديل دو لوتوميستيك في الشابتر الثانيه اللي هي الموديل كلاسيك دو لاتوم، وبالضبط الموديل دو بور، حيت هو اللي كيتحط في ليكزامان وكيكون في التمارين. اليوم غنشوفوا التمرين الثاني فيه اللي هو التمرين 8 بالنسبه للتيد اللي كاين في صندوق الوصف. قال لك اون كونسيدير ليون اتوميك. صافي، عطاونا هذا الليون هذا هو اللي غادي نخدموا عليه بالنسبه لهاد الحصه هذه. عطاونا الاكسجين 8 7 بلس، هذا راه فيه الكترون واحد، حيت في الاول كان فيه عدد الالكترونات هو 8 وفقد 7. شحال بقى واحد هيدروجينويد. مزيان. هنا بالنسبه ل شنو قال لك في قال لك كالكولي اون الكترون فولت اي اون جول لينيرجي دو نيفو دو ليون، يعني لينيرجي ديال دو نيفو. شكون داك دو نيفو؟ دو نيفو الاولين، يعني في ان ايكال 1 و ان ايكال 2، يعني نحسبوا او 1 وغنحسبوا او 2. نبداو ب او 1. غادي نحطو الغولاسيون دو بور اللي هي العلاقه يعني العامه اللي عطاها لينا بور من خلال مجموعه من البراهين. عطانا بلي يو لي ان هي ناقص 13.53 زائد سور ان او كاري. هادي باش بالالكترون فولت كتخرج لينا. هو قال لك حسب ليا ديال دو نيفو اللي هما ان ايكال 1 و ان ايكال 2، يعني ليطا فوندامونتال و بروميير ايطا ديكزيستي. اذا بالنسبه لحنايا الاو 1، او 1 اش كتساوي لينا؟ اول حاجه خصني نخرج الزد. الزد شناها في البارتي ديال الكاركتيرستيك دو لاتوم، وشناها في اول تمرين، شناها تما في الكاركتيرستيك دو لاتوم في الشابيتر الاولى. الزد هي اللي كتكون هنا، الزد هي 8. مزيان. يعني بالنسبه ليا العلاقه ديال تبور كيفاش غادي تتحط؟ او 1 هي ناقص 13.53، الزد شحال هي؟ قلنا هي 8 مقسومه على اش؟ ان شحال؟ واحد. هادشي كامل او كاري. هادشي باش غيخرج لي بالالكترون فولت، يعني او 1 شحال هي؟ هي ناقص 13.53 في 8 او كاري. ناقص 13.53 في 8 او كاري، شحال غتخرج لنا القيمه؟ هي ناقص 865، ناقص 865.92. هادي باش بالالكترون فولت نحولوها للجول، حيت قال لك عطيني القيمه ديالها بالالكترون فولت والقيمه ديالها بالجول. غنكتب القيمه ديالها هنا بالالكترون فولت باش تبقى عندي ما عرف نحتاجها في بقيه التمرين. هي ناقص 865.92 الكترون فولت نحولها للجول. شنو كنعرف على واحد الكترون فولت؟ هو 1.6 في 10 اس ناقص 19 جول. يعني بالنسبه ل او 1 شنو هي ناقص 865.92 فاش في 1.6 في 10 اس ناقص 19 جول. غتخرج لي القيمه بالجول. نتاكد من هذا التحويل بالنسبه للالكترون فولت والجول. ما عرفتش هنا فين عندي انا، واش عندي اصلا هذا التحويل انا هنا، حيت كنحط حدايا الملخص ديالي اللي درت لكم في الكور. ما عرفت الصراحه. المهم راه يكون التحويل صحيح. صافي، من الالكترون فولت للجول كنضربو في 1.6 في 10 اس ناقص 19، يعني واحد الكترون فولت هو 1.6 في 10 اس ناقص 19 جول. المهم او 1 بالجول شحال غادي تخرج لينا؟ ناقص، يعني القيمه اللي خرجت ليا غنضربها في 1.6 في 10 اس ناقص 19، تخرج القيمه بالجول هي ناقص 1.38 5 4 1 5 4. نوقف في حد 4 الارقام واخا هما تما راه كاينه غير 7. المهم 5 4 7 2. هاد الارقام مهمين، صافي مهمين بزاف. صافي الارقام هادو كاملين 10 اس ناقص 16 هادي باش بالجول. اذا خرجنا او 1 بالالكترون فولت و او 1 بالجول. غادي نمشيو دابا ل او 2. بالنسبه ل او 2 اذا هنا ها هي خرجنا بالجول وهادي خرجنا بالالكترون فولت. بالنسبه ل او 2 شنو هي؟ نعوض ان باش بجوج. الزد راها 8، يعني او 2 هي ناقص 13.53. 8 على ياش ان باش نعوضها بجوج او كاري. 8 على جوج راه هي 4. صافي، يعني في 4 او كاري. يعني بالنسبه ليا هنا ناقص 13.53 مضروبه في 4 او كاري وكتخرج ليا بالالكترون فولت. القيمه اللي غتخرج ليا هي ناقص 216.48. او 2 هي ناقص 216.48، وهذه باش بالالكترون فولت، حيت هنايا بالالكترون فولت هي ناقص 216
فاصلة 48 الكترون فولت حول الجول. يعني بالنسبه ل او2 فاش غتضرب هذه، يعني هي ناقص 216.48 غتضربها في 1.6 في 10 أس ناقص 19 غتخرج القيمه بالجول. يعني بالنسبه ل او2 شنو هي او2؟ حسب لي هنا القيمه اللي خرجت لينا غتضربها في 1.6 في 10 أس ناقص 19 جول. اورور نسينا داك الضرب. والقيمه غتخرج هي ناقص 3.46 36 8 في 10 أس ناقص 17 جول. إذا هذه هي القيمة بالجول، هذه القيمة بالإلكترون فولت وهذه القيمة بالجول. إذا هذه بالنسبة ل O2. أجي نشوفو بالنسبة ل B. قال لك كيلي لينيرجي دوا أبسورفي ليون، هاد ليون اللي عندنا اللي هو الأكسجين 7 بلس pour que son électron passe de niveau fondamental au premier niveau existé. On déduire la longueur d'onde correspondant اللي كاينه ما بين l'état fondamental و premier état existé. إذا نجي نشوفوا هذا السؤال الثاني. ولا بي شنو قال لنا في بي؟ قال لك كاين الانرجي دوا ابسوربي يعني راه كيطلع من سون الكترون باسي دو نيفو فوندامونتال. شنو هو النيفو فوندامونتال؟ ان ايكال 1 او شمن نيفو هو راه طالع ابسوربي. نيفو فوندامونتال او بروميير نيفو اكزيستي يعني ان ايكال 2. بروميير نيفو اكزيستي يعني ليطا بروميير ايطا اكزيستي يعني كتزيد واحد كتسمى ديك اكزيستي. قال لك البروميير كتزيد لها واحد كتعطيك جوج، هذيك هي ان. اذا هنا خصنا نحسبوا دلتا او. دلتا او ما بين اش؟ ما بين يعني من طالع من ا حتى لجوج. اش كتساوي لينا؟ راه هي او ديال ليطا فينال يعني او 2 موا او ديال ليطا انيسيال يعني او 1. حسبنا او 2 وحسبنا او 1. اش غندير؟ غنحط القيم ديالهم. يعني دلتا او من 1 ل 2 اش كتساوي ليا؟ شنو هي او 2؟ هي ناقص 216 ابسوربي. عقل عليها ابسوربي طالع يعني داك لينيرجي كي غتكون بوزيتيف ايميسيون غيكون هابط يعني ايمي غيكون هابط يعني لينيرجي كي غتكون سالبه. اذا هنا ابسوربي غتكون خصها تخرج ليا لينيرجي كي دايره بوزيتيف. يعني دلتا او من ليطا 1 ليطا 2 هي او 2 اللي هي ناقص 216.48 ناقص ما ننساش نحط ناقص وعاد نحط او 1. او 1 هي ناقص 865.92 بالالكترون فولت. دلتا او من ليطا 1 ليطا 2 شحال هي؟ هنا ناقص مع ناقص راه غادي تمشي. هنا غادي نحسب ناقص 216.48 زائد 865.92. القيمه اللي كتخرج هي 649.44. 649.44 الكترون فولت، حيت عوضت القيم ديال او 1 و 2 باش بالالكترون فولت. هنا ما حدد لياش واش بالجول ولا الالكترون فولت، المهم قال لي يحسبهم وصافي. قال لك من بعد اون دودويغ لا لونغور دوند كوريسبوندون، نجبدو لا لونغور دوند. لا لونغور دوند شنو العلاقه ديالو بهذه؟ كنعرف بلي لا فالور ابسولي ديال دلتا او من ليطا 1 ليطا 2 اش كتساوي ليا؟ هي اش الكونستون دو بلانك فوا ني اللي هو التردد ما بين ليطا 1 و ليطا 2 صافي. واش كنعرف اي سي راه هي لاندا من ليطا 1 ليطا 2 فوا الفريكونس من ليطا 1 ليطا 2. يعني من هنا الا بغيت نجبد الفريكونس حيت انا كنقلب على لونغور دوند صافي غنجبد من هنا الفريكونس ولا غنجبد لونغور نجبد الفريكونس باش نعوضو هنا. اذا بالنسبه للفريكونس ما بين ليطا 1 و ليطا 2 اش غيساوي ليا؟ هو سي على لونغور دوند من ليطا 1 ليطا 2. ايوا جي عوض هنا. يعني بالنسبه لدلتا او ما بين ليطا 1 و ليطا 2 لا فالور ابسولي ديالها حيت اش فوا نو راه بوزيتيف اش غتساوي ليا؟ هي اش ونعوض ني باش بسي على لاندا سي سوغ لاندا من ليطا 1 ليطا 2. مزيان. اجي من هنا نرجع للاول حيت ما بقات لياش مساحه. اذا هنايا غادي نرجع نخلي دلتا او حيت غادي نحتاجها. يعني هنا الا بغيت اللونغور دوند غيطلع ودلتا او غادي تهبط. يعني اللونغور دوند ما بين ليطا 1 و ليطا 2 اش كيساوي ليا؟ هو اش فوا سي. سي هي سرعه الضوء و اش هي الكونستون ديال بلانك مقسوم على اش؟ على لا فالور ابسولي دلتا او من ليطا 1 ليطا 2. هنا لاحظ معايا طالع من ليطا 1 ليطا 2 يعني راه بوزيتيف، يعني ممكن نحيد لا فالور ابسولي اش فوا سي سور دلتا او ما بين ليطا 1 ليطا 2. مزيان. يعني دابا غير لابليكاسيون نيميريك غادي نعوض. هنا انا نكتب هاد دلتا او
ما بين ليطا 1 و ليطا 2 بالالكترون فولت شحال خرجت ليا؟ هي 649.44 الكترون فولت. يعني دابا يمكن لي نمسح هادشي باش ندير لابليكاسيون نيميريك. هنا غادي نعوض لاحظ معايا لاندا ما بين ليطا 1 و ليطا 2 اش كتساوي ليا؟ هنا اش كونستون دو بلانك شحال كتساوي ليا؟ ما عطاهالياش في هاد التمرين، غنشوفو في شي تمرين اخر، راه ضروري غتلقاها مكتوبه في شي تمرين اخر. هي 6.62 مضروبه فاش؟ في 10 أس ناقص 34. هادي بالجول في السكون، يعني حتى هادشي اللي تحت تحولو للجول، ضروري الطاقه اللي تحت تحولها للجول. هادي بالجول فوا السكون مضروبه في السي سرعه الضوء باش بالمتر على السكون. هادي بالجول في السكون، والاخرى اللي مضروبه فيها بالمتر على السكون. السكون مع السكون مشات شنو بقات الفوق؟ الجول في متر، والتحت غنحولها للجول، فالجول غيمشي مع الجول غيبقى غير بالمتر. يعني بالنسبه لهنا السي هي 3 في 10 أس 8 السرعه ديال الضوء، قسوها على ياش على ديال طا او ملي طا 1 لطا 2 غنحولها للجول. يعني 649.44 نحولها للجول غتضرب في 10 أس ناقص 19، يعني في 1.6 في 10 أس ناقص 19 في 1.6 في 10 أس ناقص 19 باش تحولها للجول. يعني بالنسبه لهنا لونغور دوند ما بين ليطا 1 و ليطا 2 شحال يخرج ليا بالمتر؟ من بعد نحولو لامسترون حيت هي اللي كنخدم بها هنا. صافي، يعني هنا 6.62661 ياك، مضروبه في 10 أس ناقص 34 مضروبه في 3 مضروبه في 10 أس 8. هادشي كامل مقسوم على ياش؟ على 649.44 مضروبه في 1.6 مضروبه في 10 أس ناقص 19. القيمه العدديه اللي كتعطينا هي 6.65 دي شي جوج الارقام 3 مضروبه في 10 أس ناقص 10 متر. مزيان، شنو هي 10 أس ناقص 10 متر؟ راه هي 1 امسترون. يعني لاندا ما بين ليطا 1 و ليطا 2 شنو هي؟ هي 6.653 امسترون. اذا هنا لاندا لونغور دوند ما بين ليطا 1 و ليطا 2 شحال هو؟ هو 6.653 امسترون. حيت امسترون هي اللي خدامه ليا صافي بالنسبه لاطوم وليزيوم. هنا بالنسبه للسي قال لك كاين لينيرجي بيرمي داغاشي كومبليتومون ديليكترون دو ليون. يعني شنو هي داك الطاقه اللي نعطيها انا لداك ليون باش هو هادي شنو غيفقد الكترون. شنو قلنا سميتها داك الطاقه؟ هي لينيرجي ديونيزاسيون. صافي، بحال اللي قال لك هنا جبد لينيرجي ديونيزاسيون. لينيرجي ديونيزاسيون دوينا عليها بالنسبه للريزومي اللي درنا صافي الموديل دو بور. اذا بالنسبه ليا هنا لينيرجي ديونيزاسيون، اجي معايا لهنا شوف هادشي واش كيصور الخوت. صافي مزيان. لينيرجي ديونيزاسيون يعني بالنسبه للسي راه قال لي جبد لينيرجي ديونيزاسيون اي لينيرجي ديونيزاسيون. شنو قلنا لينيرجي ديونيزاسيون؟ راه هي من ليطا فوندامونتال يعني من ان ايكال 1 حتى ان ايكال لانفيني. صافي، هي لينيرجي ما بين ليطا فوندامونتال او لانفيني. يعني لينيرجي ديونيزاسيون شنو هي او ليطا فينال هي لانفيني موان او 1 حيت ليطا فوندامونتال. يعني لينيرجي ديونيزاسيون شحال كتساوي ليا؟ او لانفيني. شنو هي او لانفيني؟ غنجي نعوض ان بلانفيني، يعني ناقص 13.53. هنا الزاد هي 8 على لانفيني او كاري ياك، ناقص او 1 غادي تعوضها هي ناقص 13.53 مضروبه فاش؟ في الزاد اللي هي 8 مقسومه على ياش؟ على 1 ليطا انيسيال او كاري. هنا ناقص مع ناقص راه تمشي. هنا 8 على لانفيني زيرو الليميت. لينيرجي ديونيزاسيون شحال تساوي ليا؟ ناقص مع ناقص مشات، هنا هاد ناقص مع ناقص مشات شنو بقات؟ 13.53 اللي هي شنو؟ اللي هي او 1 حيت هادي زيرو. صافي زيرو، فهادي شنو تبقى لي؟ غير موان او 1. هادي راه هي موان او 1. انا فايت حاسب او 1 راه هي غنضربها في موان زيرو. يعني لينيرجي ديونيزاسيون شنو هي؟ هادي غضربها في موان زيرو تعطيك هي هنا راه هي ناقص. شنو هي لينيرجي ديونيزاسيون؟ هي ناقص 865.92 بالالكترون فولت، ناقص مع ناقص مشات بقات
865.92 الكترون فولت. راه ضروري غتخرج موجبه. علاش؟ حيت انا كيكون في ليطا فوندامونتال كيقول لك شنو هي الطاقه اللي غادي نعطيه باش هو يطلع شنو ليطا ديونيزاسيون. الطاقه اللي غنعطيه غيكتسبها، داك الطاقه كي دايره بوزيتيف. دوينا عليها، اي سيستيم كيكتسب الطاقه فالطاقه كتكون بوزيتيف، كيفقد الطاقه داك الطاقه اللي فقدها راها نيجاتيف. اصطلاح هذا عندنا في الفيزياء اذا والكيمياء. اذا بالنسبه ليا هكا كنكونوا سالينا التمرين رقم 8. نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله. نحاول نرتب التمارين على حساب حنا ماشيين وحنا كنطلعوا صافي في الافكار ديال بوك. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.